اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور فاعف عنا يا غفور فاعف عنا يا غفور اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران وادخلنا الجنه بالقران اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل راتب نورنا بالخير رب يسر ولا توسر وتمم بالخير وبهن الهي تواصلت من الصلاه وسلم عليه الصلاه والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد عرض ما في علم الله صلاه دائمه لا اله الا الله.